مفيش حد خد فرش من عندنا الا لما جه خد تاني وتالت ورابع. تعالى يا انس، تعالى يا حبيبي. بص، اهم حاجه عندنا في الفرش ايه؟ بص، القطعه دي، المكان ده اللي على طول ألمنا وتعبنا، ده البابلز دي، تمام، اللي على طول المكان ده بيبقى وجعنا، والمكان ده اهو كله بابلز اهي، تمام، حاجه طريه جدا محترمه جدا اهو. بص اهو، تمام، والمقاس بتاعنا بالمقص واهو 40 1 2 3 4 45. هتمشي مع الكيرف كده وتقص المقاس بتاعك، سهله جدا، مش لازم حد يعمله لك. الفرش بتاعنا ده ب 95 جنيه بس. المره دي انا جايب لك كميه كبيره بقى. بص، جايب لك كميه كبيره، كل دي فرصه، تمام، عشان اللي عايز جمله واللي عايز قطاعي، اللي عايز 5 واللي عايز 10 واللي عايز 20 واللي عايز 100 واللي عايز 1000، بفضل الله موجود. الله المستعان. السلام عليكم.